كيفية تمييز انتهاء الكلبة من الولادة. شارك في التأليف بيبا إليوت، طبيبة بيطرية عضوة في الكلية الملكية للجراحين البيطريين. نادرا ما تحتاج الكلاب لأي تدخل أو مساعدة من البشر أثناء عملية الولادة، لكن ما زال عليك تمييز الأمر عندما تنتهي الكلبة من الولادة لتبدأ في رعايتها ورعاية صغارها. تتعرض الكلبة أثناء الولادة لكثير من الانقباضات، مما يجعلها في حالة من التوتر وانعدام الراحة، بينما تكون الكلبة التي انتهت من الولادة هادئة ومسترخية ومنتبهة لصغارها ورعايتهم. أحيانا تأخذ الكلاب استراحة في منتصف الولادة، لذا من المهم في تلك الحالة وضع عدد الكلاب المتوقع ولادتها في الاعتبار لمعرفة إذا ما زال هناك المزيد من الكلاب المنتظر ولادتهم، وتجنب الاعتقاد بانتهاء. اتصل بالطبيب البيطري إذا توقفت كلبتك عن الولادة قبل الوصول لعدد المواليد المتوقع. طريقة 1. تمييز حالة ولادة جارية. 1. استشر الطبيب البيطري لمعرفة عدد المواليد المتوقع ولادته. يفحص الطبيب البيطري الكلبة عادة في اليوم 50 من الحمل ليرى عدد الأجنة التي تحملهم، حيث سيكون هذا العدد هو عدد الكلاب المتوقع ولادتها. يعد اصطحاب كلبتك للطبيب البيطري بانتظام خلال فترة الحمل أمرا غاية في الأهمية، حيث لن تتمكن من التمييز بين أخذ الكلبة لراحة أثناء الولادة وبين انتهائها منها إذا لم تكن تعرف عدد المواليد المتوقع منه. ابحث عن متوسط عدد المواليد في عملية الولادة الواحدة لفصيلة كلبتك إذا لم تكن متأكدا من عدد الأجنة التي ستلدهم كلبتك، حيث سيعطيك هذا العدد على الأقل فكرة تقريبية عن عدد المواليد المنتظر، حتى وإن لم يكن. يعد اللهث والرفس والنشيج وتغيير وضع الجسم علامات لوجود المزيد من المواليد في طريقهم للخروج من رحم الأم، لذا إذا كانت كلبتك تصدر تصرفات تنم عن المعاناة أو عدم الراحة، فيعني هذا عدم انتهائها من الولادة. قد تقف الكلبة أو تستلقي على جانبها أثناء ولادة صغارها، لذا قد تلاحظ تغيير كلبتك لهذا الوضع كثيرا. 3. انتبه لحدوث الانقباضات لتعرف ما إذا كانت على وشك ولادة صغير جديد. قد يرتعش جسد كلبتك أو يتلوى عند حدوث انقباضات في الرحم، وقد تلاحظ أيضا حركة شبه موجية بالقرب من رجليها الخلفيتين، كما قد تغير كلبتك من وضعيتها خلال حدوث تلك الانقباضات. تستمر الانقباضات عادة لمدة 10 إلى 30 دقيقة قبل ولادة صغير جديد. 4. ضعف الحسبان. أخذ الكثير من الكلاب لفترات من الراحة أثناء عملية الولادة. قد تستمر تلك الراحات إلى ساعتين كاملتين، حيث تتوقف الانقباضات وتبدو تصرفات كلبتك أكثر راحة واسترخاء، لكن استعد لخوضها لدورة ولادة جديدة قريبا إذا لم تكن قد أتمت عدد المواليد المتوقع بعد. تستمر عملية الولادة لحوالي 3 إلى 6 ساعات، لكنها قد تمتد أحيانا لمدة 20 ساعة كاملة، خاصة إذا كانت كلبتك تابعة لإحدى الفصائل كبيرة الرأس ككلاب البولدوغ أو البوستون تيرير.
تأخذ بعض الكلاب عدة راحات أثناء عملية الولادة. طريقة 2 تحديد انتهاء عملية الولادة. 1 تحقق من توقف الانقباضات. لا يوجد ما عليك فعله إذا توقفت الانقباضات، حيث ستستكمل الكلبة ولادتها بعد أخذها لبعض الراحة في حال كنت منتظرا للمزيد من المواليد. أما إذا كان عدد المواليد قد اكتمل بالفعل، فتعني توقف الانقباضات هنا. قد تكون هناك بعض الانقباضات الإضافية بعد ولادة الصغير الأخير لإخراج المشيمة الأخيرة. 2 ترقب علامات بدء الكلبة في الهدوء والاسترخاء. يعد توقف الكلبة عن اللهاث والنشيج والأنين علامة لانتهائها من عملية الولادة، لكن عد الصغار أيضا لتتأكد من الوصول للعدد المتوقع. 3 راقب كلبتك لساعتين على الأقل. استمر في مراقبة كلبتك إذا لم تكن متأكدا ما إذا كانت تأخذ استراحة فقط أم أنها انتهت من الولادة بالفعل، حيث ستدخل الكلبة في نوبة انقباضات جديدة خلال ساعتين في حال كانت تأخذ استراحة فقط. أما إذا مرت الساعتان دون حدوث شيء ولم تكن منتظرا للمزيد من المواليد، فالافتراض الأقرب للصواب هنا هو انتهاء الكلبة من الولادة. ينبغي أن تكون الكلبة هادئة ومسترخية بعد انتهاء الولادة، لذا قد تكون كلبتك تستعد لولادة جديدة إذا ظلت تبدي علامات للتوتر وعدم الراحة بعد مرور ساعتين. طريقة 3 طلب المساعدة. 1 أخطر الطبيب البيطري عند بداية الولادة. أخبر الطبيب البيطري ببدء كلبتك بالولادة ليكون متأهبا ويتمكن من مساعدتك سريعا في حال وقوع أمر طارئ. اصطحب الأم وصغارها ليتم فحصهم عبر الطبيب البيطري خلال 24 ساعة من الولادة حتى وإن بدوا في صحة جيدة. 2 تأكد من وجود مشيمة لكل مولود. تخرج الكلبة المشيمة عادة بعد ولادة صغيرها 15 دقيقة، لكن قد تلد الكلبة أحيانا صغيرين متتاليين ثم تلحقهما بمشيمتيهما. لا بد أن يتطابق عدد المشايم مع عدد المواليد، لذا اتصل بالبيطري في حال لم يتحقق ذلك. قد يحقن الطبيب البيطري كلبتك بعقار الأكسيتونين ليساعدها في طرد المشايم بشكل طبيعي. 3 اصطحب كلبتك للطبيب البيطري إذا كانت ترتجف أو تتشنج. لا مشكلة في استمرار كلبتك في اللهاث قليلا بعد انتهاء الولادة مباشرة، لكن الأمر غير الطبيعي هو ارتجافها أو تشنجها. إذا استمر هذا السلوك لعدة ساعات بعد الولادة، فقد يكون ذلك علامة لحدوث إحدى المضاعفات كحمى اللبن مثلا. 4 استعن بالطبيب البيطري إذا استمرت الانقباضات أكثر من نصف ساعة. قد يكون هناك مولود عالق في عنق الرحم إذا استمرت كلبتك في التلوي أو الانقباض لأكثر من 30 دقيقة دون حدوث ولادة، وقد تحتاج الأم حينها لولادة قيصرية طارئة.